السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جديد فيديو اليوم هو كيفية القيام بتغييرات وإضافات على تبويبات شريط الأدوات الخاص بتطبيقات الأوفيس، وخصوصا التطبيقات الأكثر استعمال ألا وهي الوورد، إكسل والباوربوينت. نسخة من النسخ التي تتوفرون عليها. المثال الذي سوف نعمل عليه اليوم فهو تطبيق الباوربوينت الخاص بنسخة لوفيس 365. إذن على بركة الله نقوم بفتح بريزونطاسيون جديدة. كيف كنعرفوا أن التبويبات هي كتواجد في لا زون كي دون نورمالمون العدد ديال التبويبات كيقدر يختلف من نسخة لنسخة، كيف ما الاسم يقدر يختلف. مثلا كنقدروا نكونوا حنا متعودين ان في لي فيرسيون بريسيدونت كان عندي لونغلي اللي كنتمكن منه من تغيير لو تيم، كان الاسم ديالو كرياسيون. فاذا بي مني كان انستالي مثلا لوفيس 365 كنلقى كونسيبسيون. مني كنفتح كونسيبسيون كنلقى ان المضمون ديالو لا يختلف عن مضمون كرياسيون. يقدر يكونوا بعض الاضافات، نعم لما لا، ولكن فكيبقى اكثر الادوات كانت في لا فيرسيون بريسيدونت. كيف ما ممكن نلقى دي زونغلي اللي هما كاين الاضافه ديالهم، كيف ما كنلقى اضافه تبويبات جديده او تبويبات غير متوفره. اذا الامر بسيط جدا. فيشيي، اوبسيون، بيرسوناليزي لو روبان. وهنا لاحظوا معايا عندي دو ليست دي زونغلي برينسيپو اي ليست دي كوموند كورونت. لاحظوا معايا لي زونغلي اللي كنلقى في هاد لا ليست فهما لي زونغلي اللي عندي في لو روبان. لاحظوا معايا هنا اون با عندنا نوفيل اونغلي، صافي عندي الامكانيه ديال الاضافه نوفو جروب اوسي، لان كنعرفوا ان ان اونغلي il est composé de plusieurs groupes et chaque groupe il est composé de plusieurs commandes. ولي جروب ça veut dire لي كاتيجوري، بمعنى مجموعه من الخاصيات اللي كنقوموا بهم تقريبا بنفس المهمه ممكن نجمعوهم ان جروب. وعندي المهم بالنسبه لينا حنايا الان هي غونومي. دونك عندي واحد لونغلي اللي بغيت نغير له التسميه ديالو، كيف ما عندي ان جروب حتى هو بغيت نغير له التسميه ديالو، كاينه الامكانيه بالنسبه للاثنين. دونك حنا اللي قلنا ممكن نغيروا التسميه ديالو هي كونسيبسيون، لاننا حنا متعودين على كرياسيون. دونك جو كليك سور كونسيبسيون، ابري جو كليك سور رونومي. هذه لا بروميير ميثود. La deuxième méthode, je clique sur l'onglet. Avec le bouton droit de la souris, je choisis renommer. وكنغير conception par création. OK. ولاحظوا معايا الاسم تغير. وهنا كنديروا une validation avec OK. وكنشوفوا واش فعلا تغير لينا في le ruban. Donc au lieu d'y avoir conception عندي دابا création، وكنكون هنا مرتاح في العمل ديالي وما كيوقع ليا حتى شي تغيير في التسميات. دونك هذه العمليه الاولى. نعاودوا نرجعوا فيشيي، اوبسيون، بيرسوناليزي لو روبان. كنلاحظوا ان كاينه واحد لا كازا كوشي اكوتي دو شاك اونغلي. دونك هاد لا كازا كوشي كاينه اللي عنده ديجا كوشي، كاين اللي لا. دونك هادي اشنو كتعني؟ كتعني ان لي زونغلي اللي كيسون ديجا كوشي هما لي زونغلي اكتيف، اللي لي زونغلي اللي هما موجودين في الروبان، واللي ديزاكتيفي فهما اللي غير موجودين. اذا سوف نقوم بازاله تبويب واضافه تبويب في ان واحد ونشوفوا شنو غادي يوقع. غنمشيو لونغلي ريفيزيون، هو قليل الاستعمال ديالو خصوصا بالنسبه للناس اللي كيستعملوا الباوربوينت فقط للعروض، فما كيحتاجوش ريفيزيون بزاف. دونك ممكن يدير ديزاكتيفي الريفيزيون. ونشوف باغ اكزومبل اونغلي انغيسترمون. اشنو المضمون ديالو؟ ممكن المضمون ديالو نتعرفوا عليه الان. عندي ان بلس ça veut dire il y a un contenu. كنلاحظوا ان فيه دي كوموند دونغيسترمون، نتعرفوا عليه اكثر وافضل على الشريط.
Après, je valide avec OK. ولاحظوا معايا le ruban اشنو كيوقع فيه. Au lieu d'y avoir révision, ولات عندنا enregistrement. Je clique sur enregistrement. لاحظوا معايا les commandes اللي عندي في enregistrement. عندي enregistrer le diaporama, formulaire, capture, enregistrement de l'écran et ainsi de suite. اللي ممكن نستخلصوه فيما يخص لونغلي enregistrement فمايكروسوفت حاولت تجمع فيه الخاصيات والآليات والتقنيات التي تساعد على تسجيل الفيديوهات وعلى إنتاج فيديوهات عن طريق الباوربوينت اللي كنعرفوا أن هذه الخاصيات بأكملها فهي موجودة في دوطخ أونغلي. صافي عندي الإمكانية باش نجمع مجموعة من الخاصيات الأكثر استعمال. إذا كنقوموا بنفس العملية. فيشيي Option, personnaliser le ruban. وهنا كيف ما لاحظنا عندنا nouvel onglet. Je clique sur nouvel onglet et je sélectionne nouvel onglet et je clique sur renommer. Je vais l'appeler mes outils. OK. C'est bon. Donc حنا ولا عندنا un nouvel onglet. لاحظوا معايا اوتوماتيكمون زادني ان نوفو جروب. هنا لونغلي كيتكون من مجموعات. الوغ غناخذوا هذا لو نوفو جروب حتى هو غنديروا له رونومي دو. كيعطيني حتى امكانيه اختيار رمز المجموعه. دونك انا غنكتفي بتسميه المجموعه. المجموعه الاولى غنسميها image forme et arrière-plan. غنضيف مجموعة أخرى. المجموعة الثانية نسميها police et paragraphe. هنا كنكونوا قمنا إضافة المجموعتين. إذن يكفي أننا نقوموا بالاليمونطاسيون دو سي جروب. الوغ كنختار من لي كوموند اللي انا كنحتاج. دونك هنا باش كنسهل عليا العمليه بدل ما كنبقى في لي كوموند كورونت ممكن ان اللي بغيت انايا ما غاديش يكونوا هنا. دونك افضل انني نختار تو لي زونغلي وكنختار لونغلي اللي بغيت ناخذ منه l'option ou la commande. Donc je clique sur insertion, après image, les images et je vais choisir insérer des images. Je vais faire l'insertion des images à partir de mon ordinateur. Donc je clique sur ajouter. لاحظوا معايا هي كتزاد عندي هنايا في لو جروب نيميرو 1. نفس الشيء غادي نقوم به بالنسبه لي فورم. لي فورم عندي في لي زيلوستراسيون. Je choisis forme et je clique sur ajouter. يبقى ليا l'arrière plan. L'arrière plan فكنلقاو في l'onglet conception. Le groupe personnalisé, je vais choisir mise en forme de l'arrière-plan et cliquer sur ajouter. هنا نكون كملت les outils اللي بغيت نوضع le groupe image forme et arrière-plan. كنمر le groupe numéro 2. Donc هنا le groupe numéro 2 محتاجه فيه police. police كنوجدها في accueil. police كنختار police ajouter. كنختار augmenter la taille. كنختار réduire la taille. من بعد كنختار le groupe paragraphe de gauche à droite et de droite à gauche. وكنكون هنا كملت مجموعة الأدوات اللي كنحتاج في العمل ديالي. يكفي أنني نقوم بالفاليداسيون avec OK. لاحظوا معايا أن كيتزاد عندي واحد لونغلي كي سابيل ميزوتي اللي كنلقى فيه لي زيماج. اون فوا جو كليك سور ايماج فكيديني مباشره الى لومبلاسمون اللي واضعه فيه لي زيماج ديالي او لا اخر دوسي خدمت به لي زيماج. كنلقى لي فورم
وكنلقى لا ميزون فورم هنايا. ونفس الشيء بالنسبه للتكست، دونك يكفي انني نختار واحد لا زون تكست وراه كتكون لاكتيفاسيون دو سي زوتي. كاشاره ممكن تغيير مكان التبويب. مثلا ميزوتي بغيتها تكون عندي جوست ابري فيشي، دونك جو reviens vers fichier, option, personnaliser le ruban. كنختار ميزوتي وكنقوم بكليكي غليسي وكنوضعها avant accueil et je relâche la souris, je valide avec OK. ولاحظوا معايا فين كتولي عندي ميزوتي juste après fichier. بقات لينا عمليه اخرى، مثلا غادي نختار لونغلي انسيرسيون. لاحظوا معايا لونغلي انسيرسيون في هاد لا فيرسيون ديال لوفيس 365 فهي كتضم مجموعه كبيره من الادوات، ادوات جديده اللي عمرنا استعملناها واللي باقا ما تحتش لنا الفرصه اننا نستعملوها، اللي خلات انها تخفي مجموعه من الادوات الاكثر استعمال. مثلا كنستعمل لو جروب ميديا باش كنقدر نضيف واحد الاوديو، فما بقاتش كتبان لي انا، دونك كنضطر ندير لو كليك على ميديا كنختار، يعني كنزيد واحد لو تريتمون دو بلوس. او هنا ممكن انني لي زوتي اللي انا باقي لحد الان ما غنستعملهمش وما كنستعملهمش ممكن نقوم بالحذف ديالهم. بنفس الطريقه فيشي اوبسيون بيرسوناليزي لو روبون وكنختار انسيرسيون وكنختار سواء المجموعه اللي ما بغيتهاش تبقى عندي او لا الاداه اللي ما بغيتهاش تبقى عندي. مثلا غنختار فورمولير، جو كليك سور سوبريمي، وغنختار كذلك كومبليمون، جو كليك سور سوبريمي. اوكي، لاحظوا معايا ان تخفف العدد ديال الادوات اللي عندنا في لونغلي انسيرسيون. وهنا كنتمكن من انني نختار اوديو بدون النقر على ميديا. وبنفس الطريقه الا احتاجيت الى اضافه اداه ما كيف ما عندنا سوبريمي راه عندنا حتى اجوتي. نكون هنا وصلنا الى نهايه هذا الفيديو الذي تطرقنا فيه الى طرق متعدده لاضافه لتغيير تبويبات او لتعطيل او تفعيل تبويبات اخرى. نضرب لكم موعد جديد في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.